السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. وياكم علي حسن من قناة علي الجيمري. اليوم رجعت لكم بسلسلة تحديات حلوة. اقترحوا لي شنو العاب، يعني شنو يعجبكم من تحديات، Clash of Clans لو Clash Royale لو Modern Combat 5 لو Modern Strike Online. هاي الالعاب هي قدامكم اقترحتها. يعني اذا تتحدوني ب Clash of Clans قولوا لي شنو هو الجيش اللي يهجم بيه وش قد اجيب نسبة، شنو الجيش تكتبوه كامل هو والسبيلات وكل شي. اما Clash Royale شو تريدون يعني تتحدوني مثلا بال clan، احد يجي يتحداني وهكذا، او تقولوا لي مثلا تحدى واحد من جماعتك او تراوينا هجمات، يعني هجمات بيها استراتيجيات حلوة. وان شاء الله اني ما مغلس على الاستراتيجيات. اني هسه انزل التختيم مال Modern Combat 5 مثل ما تعرفون، بس ان شاء الله ما مغلس على الاستراتيجية مال Clash Royale. همين Modern Strike Online اللي يريد يتحداني همين. وواحد من الاخوة قال لي اتحداك ب Modern، ان شاء الله بس خل اكمل التختيم مالتها وان شاء الله واحد واحد اتحداكم. فقولوا لي شو تريدون انزل لكم، يعني شنو اللي يعجبكم، Clash of Clans ام Clash Royale ام Modern Combat 5 ام Modern Strike Online. شوفوا يعني تختاروا وان شاء الله انفذ لكم. اذا شباب نوصل نهاية المقطع، لا تنسى ال like والاشتراك. مع السلامة.